اخباركم؟ اليوم طبعا اول مرة راح ننزل فيديو رعب على قناتي، واليوم راح نلعب مع الرسم. وطبعا قبل لا نبدأ، لا تنسون تسوون ال like والاشتراك بالقناة، تفعلون الجرس، وطبعا وتتوقعون منو اللي راح يفوز بالمركز الأول، أني أو قمر؟ أكيد أني. لا، اني اكيد راح افوز. يلا نبدأ الفيديو. وطبعا دخلنا بال map الرسم اللي هو speed draw، ثواني، لحظة، أوخر هذه، ما يتوخر. ايه، الحين توخر. طبعا هاي قمر، لا تستغربون من الاسم مسميتها. Okay، بدأت الجولة. اوه، okay، هاي لازم. طيب، wow، صراحة عجبني، بس لو مكملته فخطية، راح اعطيها 2، وقمر اعطتها 1. او قمر، تعتقدين هاي حلوة؟ ايه، حلوة. لا لا، احسن مو حلوة. انا حطيها 1. Okay، طيب، please 3 star. تقول please اعطوني 3 stars، 3. Okay، نعطيها. وهاي حلوة شوي، راح اعطيها نجمة واحدة. بس شنو هالغيوم؟ هاي طبعا انا قيمتها 2. الله، هاي cute، قيمتها 2 و1. انا قيمتها 3، كلش حلوة. بس أنا راح أقيمها 2، خطية. Okay، هاي المركز الأول أكيد، يعني cute وهيج، okay. هسه راح بس ده هذا ايش دخل يا أخي؟ هاي مو حلوة. صحيح، اول مرة اشوف بطة وفوقها غيوم. اي والله. طبعا هاي قمر، واذا تستغربون وين شخصيتي، طبعا انا شخصيتي، اقصد حسابي انسرق، فضيفوني بهذا الحساب وشوفوا، انتبهوا على ذا مسكين. صح انه اسمي محمد، بس لا، غيرت الاسم، وضيفوا قمر همينة. Okay، بدأت الجولة. انا اسمي ممر. ممر، noob، يلا راح ارسم. طبعا انا راح ارسم لي noob، وشوية راح اخذ التحشيش من ميلا. يا وقحة، هاي قلوجة تباع علي وتسوى. بس انا اول شي راح ابدي بالراس، حسوي انا الراس. راح اجيب الجسم اول. Okay. والايد فد شوية. يلا خوش، okay، طبعا الراس ال noob، شايفيه، اغلبيتكم شايفين ال noob يصير براس اصفر وجسم ازرق وايد صفراء ورجل لا، ايد خضراء ورجل صفراء، بس انا بالغلط رسمتها صفراء. طبعا انا راح ارسم كل عادة هم انا اغش من فد بنية ثانية اللي هي ميلا، اغش منها. غشاشة. انا ما اعرف ارسم ال noob. قمر غشاشة ووقحة. لا. لا، وقحة. الا انت الوقحة. لا والله. ارسمي احسن لك. طبعا اني ما راح الحق لانه الوقت بده شوي شوي يخلص. وهي بعدها دا اشوف من الموبايل مالتها، دا اشوف بعدها ما مخلصة الراس، بعدها ما مكملة، تخيلوا. احنا بالغلط استخدمنا مو ابو ال5 دقائق، استخدمنا ابو الدقيقتين. صحيح، وانا من عادتي استخدم ابو ال5 دقائق لان اتاخر بالرسم، انا متغلق وارسم هيجي يعني. حتى انا مثلها. ايه. بس ما ادري ايش عجب شو سوينا. صح. Okay، العيون راح ارسمها cute، صح انه ونو بس عادي. اول شي راح اطلعها انسانة. Okay. الوقت بدا يخلص وانا ما لا لا لا، بقت 47 ثانية، لازم نخلص بسرعة. وانا ايد ما جاي اعرف ارسمها. يبو يبو. بسرعة بسرعة بسرعة، لا لا لا. لا، انا ما كملت الايد مالتي، سوت شلون ما بسم كان. الله، شنو هاي؟ كورونا عليها؟ انا ما راح اقيمها، يما يخوف. قمر داست طبعا على هاي الإشارة الحمراء. الله الله عليكم، شنو هاي؟ مصلخ جمال. يما يخوف. شقد عيب. راح اغلى. تلغيه. اي، يخوف. هاي ما تعرف كل شي، ما عليكم بيها. اعرفه قدك، wow. ايه، شنو هاي قمر؟ شنو حلوة؟ حلوة. سكتي سكتي، اني مالتي احلى وحدة بلا تردد، 5 نجوم. ولك يلا اعطيني 5 نجوم. ماشي. احلى وحدة بتكون. هاي اني. هاي طلعت 5 نجوم الله. اقول لكم guys، ترى اني معجون اسنان لو شنو؟ لو ثانية هيك مسوي ايده. اي. شنو هاي؟ يما يخوف، راح اوخر هالصورة. هاي كل شي تخاف من كل شي، حتى صورتي وخرتها كلبة. طبعا اني راح اطلع المركز. شنو هالفقرة؟ الثيم، طبعا هاي متيهة بالثيم، دا يقول ال theme noob، شنو بقرة راسمت لي؟ اي والله. خبلة. okay، يا رب يا رب، اني المركز الاول، yay! معقولة؟ شلون احنا فزنا؟ انت شوفوا قمر المركز الثاني. اني معجون اسنان، okay. والله. انا اسمي ماما. ماما 89810. اذا تريدون تضيفونه. Yay، أنا فزت. شوفوا هذاك ال noob ايش دا يسوي؟ وانا رسمتي احلى وحدة بيهم. لا والله، أنا رسمتي حلوة. شنو شنو شنو؟ والله أنا رسمتي حلوة. شوفوني، اني طلعت المركز الاول، رسمة الثانية. Fox يعني ثعلب. يلا نرسم الثعلب، وطبعا guys راح اسرعها لانه اخاف يطول الفيديو وما ينزل بسرعة، okay؟ يلا. طبعا انا خلصت رسمتي، الله عليكم، شوفوا الابداع. لا، نسيت اسوي قلوب، يلا عادي. الله عليكم، هاي رسمة زربة مال القمر. ما انت احلى، ترى انا ما لحقت اكمل الرجل. هذا مو ثعلب، فارة، تعرفين بس. هاي بيضة بس لونها جوزي. الله، يعني حلوة بس مو هواي. هاي بزونة. هاي بزونة. مو ثعلب. Wow، بس ما مبين ثعلب، بين بطانية مفروشة. الذيل. يبو. بس اكيد عن المركز. اكيد اني المركز شوفي. يخوف. يلا ولش، يلا قيميني قيميني ولك بسرعة. قيمتك عيني. اخيرا. طبعا انا راح اطلع المركز الاول. هاي كنا قنفذ، مو صح؟ كنا قنفذ. صح. كنا قنفذ والله. شوف هاي ليمونة، ما تقبل العلاقة ليمونة، لا، الليمونة ما تقبل العلاقة. آخ يابا. ليمونة من باب الشرجة من دار. بس طلع راسه هيك. يا رب يا رب، أنا شفتي، أنا المركز الأول. انا المركز الثاني، احسن منك. آه. والله. لا عيني. Guys، كتبوا لنا بالتعليقات يا هو رسمة احلى، اني لو ميلا؟ يلا. أكيد أني. كتبي قمر لو أو ميلا، كتبوا guys اني، ليش تكتبون هاي العوبة؟ وما قلنا لكم، اشتركوا همنا بقناتي. قناة شو اسمها؟ يوميات قمورة. على شكل سبونج بوب. صحيح هي صايرة هواي ما منزلة فيديوهات، يعني هي قاعدة تحاول تنزل فيديوهات، بس كل ساعة يخرب الفيديو. خلف الكواليس يصير لو واحد يطب لنا، لو واحد يحكي، لو يعني يوقع شو اسمه. واخيرا راح يبدي شو اسمه theme breakfast، يعني فطور. قمر، انت ايش راح تسوين؟ احسن توست وحليب. قلودة، كانت فكرتي، بس يلا انا راح ارسم توست. بس انت قلتي راح ارسم بس توست. لا، توست وبيض. لا، بس توست. لا، توست وبيض. انا ما علي بيش راح ارسم او لا، okay، رسمي. شو العلاقة؟ راح اسرع الفيديو لانه هواي خربطت. وشوفوا، طبعا انا جاي ارسم. وانا اعتزلت. قمر اعتزلت، اشتركوا بقناتها لا تعتزل. انا مثل ما تشوفون خلصت رسمتي. وانا ما خلصت، دا ارسم. ان شاء الله. اقول لك راح يخلص الوقت. لا، راح استعجل. خلاص. لا، ما كملت. طبعا رسمتي احلى وحدة. شو رسمتي؟ رسمت توست وحليب. توست وحليب، حليب وحبيب. قولي فول. فول. على حسب الرسول، صلي على الرسول. يما تخوف رسمتك، ما حقيمها ابد. شنو ما راح تقيميها؟ رسمتك جايفة صدق. لا guys، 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 هاي مخبلة وصدق. اشتركوا بقناة يوميات قمورة. okay، انا طلعت المركز الاول مثل ما قاعد تشوفون، وقمر كله المركز الثاني. اكيد glitch، الحمد لله صار ويانا هذا ال glitch. بس أنا يعني صورة مالت قناتي سبونج بوب. وصار لي شهرين معتزلة. ايه، حسابي guys، حسابي راح. وانا هم حسابي القديم راح. طبعا ما ادري، انباق اني حسابي وهي لا، هي ما حافظة ال password مالتها. ايش سوت؟ داست بالغلط مال log out، يعني الخروج من الحساب وتنقل بغير حسابه. انا اعرف هذا الشيء، انا حافظة حسابي، بس حسابي طلع مسروق. وشنو؟ وقامت تبكي، ومنا لما تبرعي لها 15 Robux، تبرعي لها 15 Robux، وقامت تبكي تقول اريد ال Robux مالتي. وطيب. ما كان تاج راسك. hello، تاج راسي، تاج عالي. مصدومة مو؟ لا. ليش؟ أني ما علي بيك أحسن النخلة، نخلة. وشنو؟ نخلة، وراح أرسم عشيش. ولد، شنو عشيش؟ عشيش. بشيح. شحيش. ليش حشيش؟ ولدك انعديت من عندك. حشيش. وطبعا شنو جاي ترسم بحر؟ ايه، غير صيف وارسم sunny day، لازم وين يروح؟ للبحر. أنا حاسة للصام للطام. ونخلة. راح اخلص الرسمة مالتي بسرعة. خلصت الرسمة مالتي، بقالي بس اسوي الشمسية. 100% اني الاولى. أنا لا، أني الأولى وانتي الأخيرة. شنو؟ شبي مالتي احلى من مالتك يبو. انتي رسمتي هاي مالتك؟ أنا ما كملت النخلة مالتي. ادري، هاي نخلة زرقاء. قمر، اكو نخلة فوق راسك. ماكو نخلة، خلخل، ماكو خلخلة فوق راسي. نخلة، اكو نخلة، ليش ماكو؟ هاي النخلة مالتك. ها، لقيتها، ما كله. كيف؟ شوفها، oh my god، هاي رسمة اني هاي. قيموا قيموا. صفر. 5. شنو 0؟ 0. ايه، شوف هاي. هاي أحلى منك بمليون مرة. هلا والله. احلى منك، احلى منك بمليون قاط. عندك عرس؟ يا عرس مشبي؟ شنو عرس يا معودة؟ بعد شو تقولين قاط؟ استغفر الله، هيج هيج مو قاط، حذاء حذاء. شوف هاي الرسمة ايه. انطيني. شطج. الحذاء، حذاء مشكل. هذا احنا عالم مشكل، تريدين؟ راح اروح اخذه. راح تروح تاكله. أنا الأولى، قمر الثانية. لا، أنا بدي الأول وميلا الأخيرة لأن رسمتها باع. لا والله، أنا أحلى رسمة بالعالم كله، رسام يا الله. لا. شنو لا؟ انت مو رسامة. لا، رسامة ونص. لا. ونص. انت رسمتك مو حلوة، بيع. شبي؟ ما حد راح يعطوك like. لا والله. دعت عم تصور. دعت عبد الله. وهنا guys، وهنا وصلنا لنهاية الفيديو. إذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة، ويلا bye.